عليكم السلام. كاميرا اختي. واخا، دابا دقيقة. بسم الله. كنبان الفخير. السلام عليكم. سلام. ناضي الدري. السلام عليكم. انا نشوف. السلام عليكم اختي، بخير؟ لاباس اخويا، الحمد لله. مسحي الكاميرا ديالك. OK، دابا OK. OK. اسميتك؟ انا سميتي عزيزة. ها؟ عزيزة. عزيزه، شحال في عمرك؟ عندي 34 عام. 34. اه. فين ساكنه؟ انا في تركيا. انا غنحطو دابا في تركيا. Oui. مزيان مزيان. فايت فك الزواج؟ لا. ما عمرك ما تزوجتي؟ لا، ما عمرني تزوجت. هاكاك، مزيان. عزبه؟ لا. كيفاش لا؟ لا. انت كيفاش لا؟ لا، كان عندي مشكل صعب في عقل الصغر. واخا. انت اش كديري في حياتك؟ انا كوافورة. كوافوره، مزيان. امل باكا كضربي لي دوك cadeau ديال الدريات، الله يرضي عليك، وراه بعقلك زعما، الله يرضي عليك. اش كديري في حياتك؟ كوافوره؟ Oui. مزيان مزيان. انت كتكمي، كتشربي، كتناولي المخدرات؟ لا، كنكمي، ما كندير حتى شي حاجه المخدرات نهائيا، mais كارو كنكمي. تبارك الله. الكارو شحال كتبين باكيه في النهار؟ عندي باكيه كدير يومين. باكيه كدير لك يومين. مزيان. وكتصلي ولا ما كتصليش؟ كنصلي. مزيان. وهذا السيد اللي باغا تزوجي به، قياس الخير، شحال خصو يكون في عمره؟ من 40، 42، 43. 40 هنا ما عنديش. 43. عندي 35، 39، 40. 39، 8 حتى 40 زعما، 42 مثلا، 39. 40 هنا ما داخليش، عندي 40 هنا. ما عرفتش. عندي على 35 ل 39. 39، 38. شحال؟ 38، 39، 37. 38، 39. Oui. واخا، نشوفوا هذا السيد هذا. منال، شكرا شكرا منال. يلا، شكون اللي مهتم بهذه السيده؟ كان ساكنه في تركيا، تتقلب على شي راجل معقول ما بين 38، 39 حتى 40. لا، تنشوفوا هذا السيد هذا. طلعت. انا بغيت مغربي ولد بلادي. هنا في كاينين هنا اتراك، ولكن انا ما بغيتش نتزوج اتراك. باغا مغربي. نشوفوا لك مغربي. يلا، شكون اللي مهتم بها؟ شي راجل ما بين 38 40، اللي مهتم بها يكتب. تقدري تجيبي من المغرب؟ كيفاش يجي عندي؟ لا، يجي عندي. شكرا العزيز، الله يكبر بك. واش تقدري تجيبي من المغرب؟ يجي اصلا تركيا والمغرب راه ما كاينش شي صعوبه، يعني راه غير. واخا، شكون اللي عنده ما بين 38 عام و40 عام وبغى هاد السيد هادي الظريف؟ طلع اخويا، عاون شوية الفريق. الا كان شي راجل ما بين 38 عام و40 عام يكسب. زيد طلع. السلام عليكم. خويا دير الكاميرا ديالك. خاطر صيفط لي فقيه. تفضل اسيدي. السلام عليكم. عليكم السلام خويا. خير، بخير. مسح الكاميرا، مسح الكاميرا ديالك. واخا. السلام عليكم. اسميتك؟ كي دايرين؟ انا اللي غنهضر مع مشيت بلاتي. مرحبا، محمد، محمد. محمد، شحال في عمرك؟ 34. محمد، تم بالتليفون ديالك راه دوختيني. 34 سنه، 34 سنه. محمد 34 سنه، فين ساكن؟ ساكن في جديده. جديده، تمام. تم بهاد السيده؟ اه، مهتم بها لا بغات. يلا دوي معاها. السلام عليكم، كي داير اختي؟ بخير؟ السلام، الحمد لله خويا. كي داير؟ كلشي مزيان هانيه؟ بس انت لاباس؟ لاباس، الله يبارك فيك. شنو هما الشروط ديالك اختي؟ انا كنقلب على ولد الناس يكون يعني يحترمني، يقد بيا، ولد عائله، فهمتي؟ يصونني، يصون عرضي. شحال في عمرك انت؟ انا ما بغيتش، انا كاينين هنايا، ولكن انا بغيت نختار ولد بلادي اللي فهمتي ويكون ولد الناس. هو المهم صراحه، شحال في عمرك انت؟ شحال؟ ولكن انا عمري 35، انت 34. لا، ماشي مشكل، 34 ماشي مشكل، هذاك الشيء كيبقى ارقام، ماشي مشكل. اذا تفاهمنا راه يكون على خير ان شاء الله. شنو كدير في حياتك؟ كندير شيفور ديال الربوع. ياك ماشي مشكل، هانية واخا. كيفاش؟ خاص صغير عليك بعام، ماشي شوف انت ما يشوف العمر يعني مجرد رقم يعني. عادي، ماشي مشكل يعني. عام ولا هذا راه عادي، الا كان الانسان راه عادي رقم عام يعني. عادي، ماشي شي حاجه، عام ماشي شي ولا لا؟ حاجه. سي بقي. وعام ديال الفرق ماشي شي حاجه. العاصمة ديالك فين في المغرب؟ غير انا. انت قرب، شوف، هي انت كتهضر عا في شواربك، قرب التليفون ودوي. تقرب. اش من بلاصة في المغرب انت؟ انا بنت سطات، ولكن ما كايناش، معيشاش في المغرب، انا في تركيا، خدامه في تركيا. كتسمعني؟ connexion عندي ثقيلة واخا. اش من بلاصة في المغرب؟ انا في سطات، سطات. هبط قلب على ال réseau. راه ولي شي راجل ما بين 38 عام و40 عام يكون ال réseau عنده هكا كيدير هك هك، كيدير كيرتي. خاصنا نهضروا معاك مقاد. شكون اللي عنده ما بين 38 عام و40 عام ومهتم بهاد السيده؟ يلا اللي بغاها يكتب انا. العمر ما بين 38 و 40. اطلع انت. ما بين 38 و 40. السلام عليكم ايوب، انت تبلوكيتي. بسم الله، اجي هنا bloque، زيد يلا داركم. السلام عليكم. سير بحالك. السلام عليكم. دير وجهك، دير وجهك. السلام عليكم. دير وجهك. مرحبا. لبسوا واحد التريكو السي الفقيه. واحد دقيقة. شحال في عمرك؟ 38. بدي حقا مسألة ابدا لانه نحن رح نكون موجود بالسفر. ولا كلمة هاك شمت. نقص التلفازه، نقص. واخا السي الفقيه. وانا مشيت معه وما انتبهت على المقلب عبس. مسح الكاميرا شوية باش تبان مزيان. مسح الكاميرا. تريكو ماشي زويف ولا الشبان ناضي هاكاك. اسميتك؟ زهير. زهير، شحال في عمرك؟ 38. في ساكن؟ جديدة. جديده. قول لي، فايت فيك الزواج؟ لا. هاكا. وانت اش كدير في حياتك؟ soudeur. soudeur، مزيان. عندك الحرفة في يديك؟ الله يسر الامور. كتكمي، كتشرب، الشقيفات؟ عندي بليه وحده. شناهي؟ هي ديك اللي قلتي. شقوفه. اوفا. كدير تويتر؟ اه، شوية وبارك. هاكاك. ما كذبوش، اللي كاينه نقولوها. هي كدير الجوع. ضروري. قول لي، كتصلي؟ اه، في رمضان. يلا هضر مع السيد، هضر معاه. السلام عليكم اختي. وعليكم السلام. دايرة اختي؟ لاباس؟ بخير. الحمد لله. الله يحفظك. لاباس؟ شنو الشروط ديالك؟ الله يلا بخير، الله يحفظك. الشروط ديالي باك نقلب على ولد الناس، يكون ولد عائلة اللي خاف عليا ويسترني ونسترو، يكون ولد الناس. ضروري. اه. الزواج هذا. خدام، يكون على قد المسؤوليه، على ضروري، ما غتزوج راه غتقد على المسؤوليه، ما باغي ما غتقدش على المسؤولية ما تزوجش. اه. خلي هذيك السيدة في دارهم. كاينه الفقيه ولا ما كايناش؟ هادشي اللي كاين. واش بان لك اختي؟ وانت شنو هما الشروط ديالك؟ الشروط ديالي شكون بنت الناس، واش خاف الله، واش تعرف طيب، هادو هما الشروط. انت سمعتي النداء ديالها ملي طلعت؟ ماشي اه. سمعتي هي في كلشي؟ تركيا. سمعتي كلشي؟ سمعت اه. ما خافي عليك والو؟ لا والو، داكشي اللي كاين سمعناه. سمعتي؟ ها. واش نمشي في تركيا دير كوافوره؟ اه. مزيان، الله يسر الامور. شنو بلاصة في المغرب؟ انا ستاتيه، بنت ستات. مشرفين. ميرسي، بارك الله فيك. شنو هما الشروط ديالك؟ شنو هو والله انا صراحة ها قلتي لي انا كنكمي هاد الشقوف، انا ما واش الشقوفه مبلي بهم كل نهار؟ آه، بلي هادي بلي فيا. الله يعفو. انت دابا ضرب شي شقافيات. كيف مالك الفقيه؟ انت دابا راك ضارب شي شقيفات. ضروري. او جبهتك عرقانه. ضروري الفقيه، واش نكذبوا على الله؟ ايوا راه اللي كيضرب الشقوفه راه غيبقى عن يتكى لك على كرشو بحال السلحفه، يبقى راقد لك النهار كله، ما يخدم ما والو. ها كنقول لك. ويلي الفقيه، راه خدامين راه بحرفتنا. على اللي ضرب الشقوفه غيقدر ينوض يخدم؟ ويلي بالعكس، مول الشقوفه راه ما كيرقلش والو. ياك؟ دمو سخون، دمو سخون، وليدام ضروري ليدام الفقيه. ياك؟ علاش قلنا لك كتعرفي طيبي؟ اه، اللي خاصك ليدام بصراحه. إيه. والمهم اللي كميل كيف وما يشرب، قال لك اللي كميل كيف وما يشربش الماء يقول كيف ماشي نعمه. هاكاك. الا بغيتي الا طيب لك ليدام، خاصك شي وحده من البادية اللي تكون تي عندها مع الطياب ديال المدة اليدين. تعلم، مع المدة تعلم. حنا نوريوك الطيب، حنا بشوية بشوية حنا نعلمو. نشوف انا نطيب، ولكن هادشي اللي دام كاين ولا ما كاينش الفقيه، خصو شي وحده حرشه. داك الشيء اللي كاين. ايوا انت شوف هاد السيد انا ومع المعقول. هو مع المعقول لا بغاش. الله يجعل كل شيء مبارك مسعود، الله يعاونكم، الله يجعل كل شيء مبارك مسعود. طلعوا على الزغراته، طلع على الزغراته، طلع طلع على الزغراته باش نباركوا هذا الزواج هذا ان شاء الله. بسم الله. طلع. الو، الزغراته ما عندهاش ال réseau. الو. السلام عليكم. وبالي انا غنبدا نتعصب. هي غنبدا تطلع لي القرده. الو الو، Bonne nuit. الشهرية ديال هاد الشهر مشات لك. ال patron هو دار بوحدو. الشهرية مشات لك ديال هاد الشهر. دوري طبقي على راسك، قلبي على راسك فيها اخرى. الو. السلام عليكم. الو. السلام عليكم. لاباس؟ كاميرا كسيب. خصني نديرو كاميرا. يا ضروري. علاش؟ كيفاش علاش؟ وعلاش؟ هيا profil ديالي كتشوفوا ولا لا؟ مالك؟ ديري الكاميرا ديالك. تاكلز. ايوا خويا ما كتبت، والله ما كتبت، ما درتش maquillage، problème دابا. مالك؟ معليش ولا؟ سكاني سلام. عطي اختي قبل ما نولي مرتكب شي معصية مع سيدي ربي ومع عباد الله ومع الناس، والناس تتفرج والعائلة تتفرجوا، حرام نقول شي كلمة ماشي هي هذيك، حرام. طلعي يا بنتي طلعي. Oh, parla bene. Vabbè. السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام. Parla bene, parla bene. Oh, fai video, fai video. او لاباس؟ Ho dimenticato il mio telefono. Ma mi stai a guardare questo؟ مالك الفقيه؟ Quelli li باغي نزوج tipo. باغي نتزوج، باغي نتزوج، باغي نتزوج. غتزوجي؟ اه. وداك الزله اللي تما اش نديرو ليه؟ بنت، بنت، لا بنت. Italiano. وهذاك اللي الاخر تما معاكم؟ ما كاين حتى واحد. عبد الله ينعل زبورمكم. كاس كيقري فيك تما اش تقولي؟ صحابك انا عندي قرون هنا ولا؟ ما فهمتش انا هاد الدريات هاد البعلوكات اللي طالعين هاد بنات 2000 كيشوف واحد بجلابه وبطربوش باغا دير ليا قرون ولا ما عرفت شنو. واش كيصحابني انا حمق مسطي عندي القرون ما كنفهمش ولا يجي من العصر الحجري. لا حول ولا قوة الا بالله العظيم. وشوف هاد مسخوطات الوالدين هادو، شوف. شوف هاد مسخوطات الوالدين كيبقاو يدوروا حتى كيجيبوها في اللاص.